ترى ما قطعت لأني كسول ولا ما أصور، لا، بعد ما نزلت فيديو من سيتدين المليون كذا فجأة أستاذن كذا من الأساتذة حقين كذا رصوني اختبارين، وعاد بعد ما خلصت الاختبارين دولي أسبوع ميت بعد اختبار النهائية، حتى ما بداني أسجل. الحين صار عندي وقت أكثر إني أسجل. أتوقع يعني هو الفيديو حتى غريب، أول مرة تشوفون أسوي نظام بالمحتوى اللي هو قصص تاريخية لشخصيات أو شخصيات تاريخية اللي هو أيام يكون. المهم ما ترى ما قلت أحب، بس كذا قصدي أقول ليش ما أتكلم عن أشياء تاريخية كذا أهتم فيها، والفكرة جت في بالي فقلت خليني أسويها. أوكي، وعاد أنتم بكيفكم، إذا عجبتكم كلموني أو قولوا لأن الفكرة عجبتكم أو الإقبال عجبكم، لأني بسويها على حسب، ما راح أخلي المحتوى اللي بيركز عليها بضل على ألعاب وأشياء كذا، أشياء تحبون أتوقع أو أشياء بس هذه زي أتثقف فيها، فهمتم؟ عشان ما أجلس 24 ساعة قدام الشاشة. بس واليوم راح افتتح السلسلة بشخصية نوعيا معروفة ولها مقولة، يعني عندنا بعالمنا الإسلامي نقولها كثير، مدري عاد أنتم يعني قد سمعتوا عنها ولا لا، اللي هي جاك الموت يا تارك الصلاة أو جاك السفاح يا تارك الصلاة، ما أدري وش. المهم اللي هو أنا أذكر يوم سمعت اسم الشخصية قاعد يقول هذا عارفه، وين ما سمعت اسمه إلا أتذكر اسم جاك السفاح يا تارك الصلاة، ما أدري جاك الموت اللي هو. فراح افتتح السلسلة بشخصية جاك السفاح أو جاك ذا ريبر. طبعا ما أحتاج أنوع إنه القصة مو للصغار، يعني إذا أنت عمرك دقيقتين ولا 4 دقائق لا تشوفه، ماذا يعني إذا قدرت تمسك الجوال. أوكي، ثانيا لا تجيب أي سناك معك، أي سناك معك كلمي برا لا تجيبه، ترى بتستفرغ يعني بنسبة 44%، ما بتستفرغ 50% اللي بتستفرغ فيها. وراح أرسل تايم لاين بس كامل القصة تفهمونها. ما بين عامين 1881 إلين 1888 كانت إنجلترا تستقبل أعداد مهولة من المهاجرين من روسيا بولندا وأيرلندا. المهاجرين دول كانوا يهربون من ذي الدول بسبب الحروب والمجاعات والمجازر اللي كانت تصير هناك. وفي شرق لندن كان في حي اسمه وايت شابل، الحي هذا كان أسوأ من دولهم. الحي سيء لدرجة في ناس ينامون في الشارع، الغرفة اللي تكفي نفرين فيها 4 أنفار ما أدري شلون، وما كان في أصلا رعاية صحية، يعني إذا ما نفط بيجي يا وحش، وحتى ما في كهرباء. والشرطة كانوا منقسمين قسمين، شرطة لندن وشرطة العاصمة، شو الفرق بينهم؟ ما حد يدري، هم بنفسهم أصلا ما يدرون. ما كان في زي ذا الحين، يعني إذا في خبر تسمع بعد 2 سنين. الإعلام ديك الفترة كان يبون تصير مصيبة عشان بس يقدرون يبيعون جرايد. حتى في شارع باكسلو إيش هو هبت الاسم براسي، كان الشعب حرفيا الكل نايم، ما في إلا واحد عامل كذا كان يمشي بالطريق، كان يرجع بيته ياكل له مفطح ويرقد، ما يشوف مرة الرجال يشوف إلا ما يشوف إلا وحدة راقدة جنب الطريق، طالع فيها. وأخونا ما صدق على الله وراح دق الشرطة عاد يوم وصلوا ما قالوا أي شيء، حرفيا قالوا إنها جريمة عادية، والله العظيم ما طق كذا، قالوا إنها جريمة عادية. يعني وش يتوقعون إنها تنوكت؟ كان في واحد صاحي مع خوينا العامل، واحد الشهود قال الشاهد انه كان يشوف واحد في قبل الجريمة كان واقف، وقال انه معطفه كان مغامق وما كان يتحرك وما كان يعطي ردة فعل، وكان ينتظر احد، وقال انه كان شكله غريب عن اهل المنطقة، لان اذا ما تعرفون حي وايت شابل زي كذا كانهم حارة، عيال عم كلهم يعرفون بعض. 8 سبتمبر عام 1888 الساعة 35 دقيقة الصباح بالفناء الخلفي لشارع هانباري ستريت 29. طبعا الاسم ثاني هبت ما أعرف الاسم. أحد سكان الفندق نزل للفناء الخلفي، ما أدري هو فندق بس أنا قلت فندق أوكي، ولا يشوف الآني كام مان نوك علم الشرطة، والشرطة ما وصلوا على طول. الشرطة دي زي أخوك الصغير أوكي، لو يسوي مناورات على البيت ممكن أحسن من الشرطة لندن ذيك الفترة. يوم شافوها الشرطة، يوم حللوها اكتشفوا أنها تنوكت بنفس الطريقة قريب من المكان الأول وتقريبا نفس التاريخ. الأولى تنوكت الساعة 43 دقيقة الفجر، والثانية تنوكت الساعة 35 دقيقة الفجر أو الصباح تقدر تقول.
والحين بيقول لي واحد أو القاتل يوم نوكها أوكي ما دامك قاعد تذكر قصته، القاتل أصلا مو معروف، كيف دبان أذكر قصة واحد مو معروف أصلا ما أدري هو إيش أقول والله القاتل كان يقول كذا، بس صعب أنا قاعد أختار لك قصة من راسي. بس الشهود الحمد لله ما قصروا معنا، قالوا نفس مواصفات الشخص الأول، يعني ليش قصرت الله يعطيكم العافية. بس ضافوا عليه كم حاجة ما قالها الشاهد العامل ذا خوينا، شكله كان مصدع ذاك اليوم. قالوا إنه كان طويل، كان يتكلم بلكنة غير بريطانية، يعني كأنه مهاجر. قالوا إن آني تشامبمان كانت متوترة وهي تمشي معه. قالوا شرطة إن القاتل شخص مرتب مو ملتث. 27 سبتمبر عام 1888 وصلت رسالة للشرطة باسم دير بوس أو عزيز الرئيس. رسالة البني آدم مقرفة شوي فبعطيكم الزبدة. جيسي هايط على الشرطة يستهزئ فيهم، يعترف بجرائمه، وآخر شيء كتب اسمه تحت وقع جاك ذا ريبر. عاد الشرطة أنا قالوا له قداه. بتقول لي شلون عرفوا إنه هو القاتل؟ لأنه هو أصلا ما تكلم لا مع الشرطة ولا أحد كلموه، هو حرفيا أي واحد يشوفه نط على طول ودع الملعب الرجال. فيوم أرسل لهم رسالة جالس يتكلم عن تفاصيل الشرطة نفسها بس هي اللي تعرفها. طبعا أنا حاولت ما أذكر التفاصيل هذه عشان ألقم سترايك. في 30 سبتمبر عام 1888 الساعة 1 الليل في شارع برنر ستريت، رجال شاف إليزابيث سترايد مودع الملاعب. عاد الرجال ما صدق الله دق على الشرطة يوم وصلوا لاحظوا ان إليزابيث كانت مختلفة عن الجرائم اللي سواها جاك. قالوا للعيال انه يوم ودعت الملاعب جاك ما قدر يكمل الجريمة فهرب على طول. طبعا ليش قالوا انه ما قدر يكمل الجريمة؟ لان الشرطة بذيك الفترة كانت توصف انه طبيب، فهمتوا ايش يعني طبيب؟ فيوم شافوا إليزابيث اصلا كانت سليمة. بعد حادثة إليزابيث ب45 دقيقة الشرطة لاقوا كاثرين إيدوس يعني من الاسم الخايس في ساحة متري قبل لا تودع الملاعب. الشرطة شافها مع نفس الرجال اللي وصفوه الشهود. تفسيري للموضوع هذا ان جاك يوم نوك إليزابيث رجال فكيو اي في وشاف انه في وحدة قريبة قال والله ما كملت الستريك حقي وهذا راح نوك الثانية. 16 أكتوبر عام 1888 الساعة 10:45 صباحا وصلت للشرطة رسالة ثانية من نفس الشخص، والرسالة هذه اللي هي اللي هزت لندن ذيك الفترة، رسالة فروم هيل أو من الجحيم. راح أذكر محتواها باختصار لأنه أقسم بالله هذه الرسالة قريتها أقسم بالله مقرفة بشكل مو طبيعي. جاك جلس يقول للشرطة قدها وقدود بعد، وجلس يعترف بالأشياء اللي سواها وما راح أقول هذا هو حرفيا هو كل رسالة عبارة محتواها مقرف، فذكرت لكم بالأشياء اللي قالها. 9 نوفمبر عام 1888 الساعة 10:45 دقيقة الصباح غرفة ميليرس كراوت 13. راعي البناية خش الغرفة يبني جار رجل خاص طق راسه مع ما يشوف إلا ماري كيلي ودعت الملاعب. الجار قال إنه سمعها تسولف مع نفس الرجال اللي وصفوه وكانت خطواته تسبب زلازل. عاد بعدها حط ميوت. اختفى بدون أي رسالة أو أي شيء يذكر عنه بعد 130 سنة تحديدا بعام 2019. أحد العلماء شاف DNA حق على وشاء أحد الضحايا اللي نوكهم جاك. حط 1000 مشتبه بس أنا بذكر 5 لأنه والله كثير يا أخي ما نفس أفكرهم كلهم. أول واحد اسمه آرون كوزماناكاسي ما أدري وش اسمه والله ما أدري اسمه صعب بسميه عبد الله خلاص ما أقصد حرفيا ما أقصد أحد بس عشان يسهل عليه التسمية فهمتم ولا أي واحد اسمه عبد الله على راسي. هذا الرجال هو مهاجر بولندي حط عليه كل التهم. ليش؟ بس عشان DNA حق اللي على الوشاح كان يطابق DNA حق أحفاده وكان عنده اضطراب عقلي وكان حلاق. بس هذا الشيء الوحيد المعروف عنه. مونتاغو جون درويت أنا اسم الزفت خلينا نسميه خلف زي ما قلت لكم ما أقصد أحد بس كذا تسمية. خوينا خلف هذا محامي ومدرس وعاد اختفى بعد ما اختفت الجرائم بفترة يعني كم يوم 4 أيام 5 أيام كذا بعدين هرب بس ما في أي دليل عنه بس كذا حطوه اسمه كذا قالوا حطوا معه. مايكل أسترونغ عاد لا ده اسمه سهل يزي أقدر أنطقه خلنا نسميه مايكل ما راح نسميه مايكل بطيخ ذا الاسم الثاني. هذا بس عشان مجرم حرفيا اشتبهوه
ما في اي دليل، حرفيا ما في اي دليل. المجرم وينه؟ بايطاليا، والجريمه وينها؟ بلندن. قالوا دخلوا. ترى انا مع موجود واحد القائمه موجود مكتوب اسمي، مو انا مكتوب. وش كان يسوي؟ ياكل معصوب. بس هذا حرفيا ما في اي دليل، بس دخلوه. والرابع اسمه توماس اديسون البقاله، ما عنده اي صوره حرفيا، فبستخدم صوره توماس اديسون، وحرفيا ما اعرف عنه اي شيء الا انه عنده اضطراب عقلي او نفسي، مدري اي واحد منه، بس ما في اي دليل عنه. جيمس مبارك، هذا رجل اعمال من ليفربول، عنده مذكرات جالس يكذب فيها ما ادري ليش، وبس. حرفيا هذا كل المشتبهين ثانية انه عنده، والله انه كان حلاق، والله كان رجل جاره، بس كذا حرفيا كذا يشتبه بريال. المهم ما عندي سالفة ثانية. اذا عجبكم الفيديو حطوا لايك، عشان ما اعرف اذا عجبتكم السلسلة، ما ادري، عاد اسلوبي بالزفت، بحاول اطوره، بس هذا اول فيديو كان تعريف عن السلسلة، فهمتم؟ وافتتحتها بشخصية نوعيا غامضة، ما حد يعرف من هي، حرفيا جاك ذا ريبر ما حد يعرفه، ما يعرفوا الاثنين، انا وواحد وبس. لا تنسوا الصلاة على النبي عليه الصلاة والسلام، وبس. السلام عليكم.